السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة معرفتي واحد. عندما كانت هذه السيارة راجعة إلى الخلف، لاحظ كلب أن هذا الجرو يعبر في نفس الطريق، أي طريق رجوع السيارة، وكاد أن يصطدم بها. لذا قام الكلب بالجري مسرعا ناحية الجرو لإنقاذه، وتم ذلك في الوقت المناسب. قام هذا الدب الصغير للصعود لهذه الشجرة، وبعدها بقي عالقا وصعب عليه النزول، إلى أن جاء هذا الدب الكبير وحاول أن يصعد إليه، وكان صعبا عليه، فخطر في باله أن يكسر هذه الشجرة، وبهذه الطريقة أنقذ الدب الصغير وأنزله إلى الأرض. هذا الدب الصغير انزلقت رجله ووقع في هذه البركة، وقامت أمه بالإسراع والقفز داخل الماء البارد، وقامت برفع صغيرها وإخراجه من الماء. وهذه هي عاطفة الأمومة التي ليس لها مثيل. هذا القرد كان يحاول القفز على الأسلاب، وأصيب بماس كهربائي فسقط بين قضبان السكة الحديدية مغميا عليه، وأسرع صديقيه لإنقاذه. وحاول صديقه هذا من إفاقته من غيبوبته حتى سحبه إلى مكان يتواجد به المياه وأغرقه فيه حتى استعاد وعيه من جديد. أنثى الراكون هذه تحاول سحب صغيرها إلى الأعلى، فيما يقوم الذكر بإمساكها من الأرجل خلفها. ودائما يهرب الآباء لإنقاذ أولادهم، سواء كانوا بشرا أو كانوا حيوان، وهذا ما يسمى بالحب الحقيقي. هذه الفيلة تجاهد من أجل إخراج صغيرها من هذا المأزق، وقامت بمساعدته حتى تمكن من الصعود من هذه البركة وإكمال الطريق وراء أمه. وهنا نرى مشهدا غريبا بعض الشيء مع هذه البطة الصغيرة، وهي تلتقط طعامها وتطعم به السمك الذي تجمع حولها في هذه البركة. كانت هذه القطة محبوسة خلف هذا الصفيح، ولقد سمع صوتها هذا الأرنب، حيث كانت تريد طريقة للخروج. وبدأ هذا الأرنب بالحفر من الأسفل حتى تمكن من إخراج هذه القطة بكل سهولة. هذه القطة تكاد تختنق بسبب هذا الكأس البلاستيكي على وجهها، وتحاول إبعاده عنها بدون جدوى، حتى تدخل هذا الكلب وأنقذها من الاختناق.